منحب حالنا أوقات وأوقات منكرهنا، بس الأوقات يلي منحب حالنا فيها هي الأوقات يلي منحس حالنا فيها حلوين. اسأل روحك، إمتى بتحس حالك حلو؟ وقت بيكون إنسان واقع مشكلة وبقدر ساعده طيلعه من هالمشكلة هي، بكون أنا كتير يعني بشكر الله إني قدرت ساعده، وبحس حالي إني حلوة بهالموقف هذا. بحس حالي حلو لما أقدر أقدم لأولادي، لعائلتي، لأهلي، كل شيء بتمنوه، شو بطلبوه. هلا بحس حالي حلوة أنا وقت بشوف الكل عائلتي مبسوطة. وقت الواحد ما يشوف حاله حلو بتكون تعبانة نفسيته، بتكون الدنيا مثلا شوي إنه جايرة عليه. هيك لما يكون يوم العيد بكون لابس ثياب جديدة وبكون مبسوط وهيك رايح انبسط ونجتمع كلنا. بحس حالي مو حلو أحيانا لما أكون بالبيت وقاعدين مساعد أهلي أو ضارب حدا من إخواتي أو قايلت لي شيء الماما أعمله وماني عامله. وقت أكون عم مدرسة دروسي كلهم بحس حالي حلوة. وقت ساعد ماما بحس حالي حلوة. وقت انجح كمان بحس حالي حلوة. بحس حالي حلوة وقت اللي بكون ما عم يوجعني شيء، وقت اللي بكون نهاري مشغول كتير، وقت اللي بشوف أولادي كلهم حوالي وصحتهم منيحة. وبشوف حالي حلوة أكثر شيء وقت اللي يوم اللي بدي أروح ولد، أكثر شيء شفت حالي حلوة. أنا دائما بس بكون أولادي بجنبي بكون حلو. وإجتني هي الصغيرة، هي حفيدة، كمان حلت حياتنا أكثر وأكثر. حلوة وقت يكون في عنده كل شيء قدامه الواحد، بس هلا الواحد عم يركض يركض والعشاء خبيته. شو معناتها الجمال يعني؟ وقت اطلع على المراية بحس حالي حلوة، وقت اشوف صور بناتي بحس حالي حلوة. طالما أنا عايشة بهالوطن حلوة. دائما بحس حالي حلوة، وجوزي بحسسني اني دايما هيك بطلع حلوة على طول من جوا ومن برا. يعني بحس حالي حلوة أو سعيدة ومبسوطة. طبعا أول شيء يعني بس يكون معنا مصاري مبحبحين، مادياتنا منيحة، نقدر نجاري الوقت والعصر بكل شيء، تجميل مثلا، هي أول شيء كماليات ضروريات وبعدين كماليات التجميل يعني. أنا الصراحة ما بحس حالي حلوة أبداً، ما بعرف ليش، بس بكتير أوقات يعني بحس حالي إني أنا كتير مو حلوة، مو حلوة من جوا قبل من برا. يعني ممكن من برا إنه أنا بزبط حالي بلبس حلو أو كذا ممكن أطلع حلوة، بس أنا من جواتي ما بحس حالي حلوة أبداً. السبب إنه أنا ما حققت أحلامي، يعني أنا كنت بشوف حالي بمكان تاني وما قدرت أوصل له الصراحة.